السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من جو برو سيزون 3. ساعة نحب نقول ربي يرحم خالي مازال كي توفى. ميرسي على مساجاتكم وعلى تعازيكم الناس الكل، وإن شاء الله ربي يخلي لكم اللي توفاوا، الدنيا فيها موت، إن شاء الله ربي يرحمه. وسلم على ولاد حومتي الكل في باب القويس، فرحت اللي شفتهم واللي صغار ولا أطول مني ونحبكم على الآخر. يا باشا يا باشا الكل نسلم عليكم، نحبكم برشا برشا وخدني الحنين بحذاكم. نبدأ الفيديو متاعنا خاطر كل حاجة في بلاصتها وهذه ظروف العمل متاعنا. نبداو الفيديو متاعنا اليوم خاطر نحن عباد محترفة دونك اونجاجي معاكم باش نحكي. واحنا اليوم ما عملنا احنا على السنجل اللي متدلع، وعملنا على الكوبلوات المصاحبين والمخطوبين والمخطوبات. هذيا فيديو ليجونديري، هذيا متاع المعرسين. لبست لها شميز متاع المعرسين، انا لبست لها قميص. نبداو، تفضل سي وجدي. إذا بدأ ساعة العرس خلينا نبداو متفقين ومتفاهمين. أنا حاجة ما عشتهاش، أما على ما يبدو أنا عيشتي المأساوية المضحكة هذه ماهيش ناوية توفى، على خاطر نتصور باش تعيش أنا بروح عقلية باش تولي، خاطر باش نعيش برشا فيرمونات في حياتي أنا، فهمتني؟ فأنا على حسب ما شفت المعرسين وخلطت المعرسين وعشت حتى مع معرسين. أي والله أمي وبابا معرسين أنا، ما توا خاطر فما أم بو ما همش معرسين. وفما ساعات زوز بيت وزوز امات ما ولينا. وفما مثلا وليدات لايت بالدويات، واحد يقول لك انا واحد نحب بيت ولايت، ما وليت فما برشا صيغ للعائله ما يعني، فهمتني؟ فانا شفت عائلات وشفت العرس. استنتجت اللي هو كالدلاعه. مش معناها تنجم تظهر لك دلاعه كبيره طبطب عليها بيت موس تاع والله حلوه بتاع يعني ما تنجم تكتشف إلا ما تقص الدلاعة وتبرجها هكا. وعملنا عادة فيديو على الدلاعة، نحترموا الدلاعة احنا، فهمتني؟ فالعرس لازمك تلبس ومن بعد تبدأ تفهم في حاجات أخرى أنت ما كنتش تعرفها. والعرس هو كالدلاعة يعني. شو ريتوا اللي تعرفوها على بعضكم الكل، والحنان متاعكم والعرك متاعكم وهذوكم الكل حطوا على جنب. أبارتير من نهار عرس باش تكتشف انسان اخر، وهي كذلك. معناها ما عادش باش تمشي لدار امها وانت لدار امك وباش تتقابلوا من غدوه. ما عادش باش تقول لك شبيك دخلت كلمتني، خاطر انت ديجا باش تدخل بحثها. انت ما عادش بعضكم معناها ديما ما بعضكم باش توليوا باش نكتشفوا حاجات اخرين. فالعمايل اللي قبل العرس تحسهم بعد العرس يتطوروا. بمعنى مثلا وقت اللي تبداو كوبل وهكا ولا مخطوبين، نعرف الكل معناها على ما كنت نتذكرها انه اللي نضحك انا تلمو ولا تعجبني الفازه. كان مثلا تبدا هكا لا بها عليها فجاه تعمل هكا، شبيك تقول حتى شيء ذيك في العرس تتطور. معناها ما عادش تولي شبيك حتى شيء. معناها تبدا قاعد تفرج في التلفزة تسمع لطخم تاع معون، شبيك شفما لا باس تتطور. معناها تحس اي حاجه تتطور. التلكيش متاعه هو مصوحبك ولا هو خاطبك، هو يتسبب يحب يتفرج في تروح الكلاسيكو وقتها يخلق لك في مشكله باش تتعاركوا، يرتاح منك ساعتين ويرجع يرضيك. يكذب يحب يتفرج في البارتي. في العرس تتطور، في العرس يولي يعكنن باش يعيش في الشارع اكثر من اللي في الدار. خاطر تحس الدار قنارو تاع دجاج، زوز موقفين هكايا عنقاتهم على بعضهم، هذاك العرس. تحس تولي كونتر بعضها الحكايه. لوبجيكتيف كونفيرمي سي بون عرس. تو ندخل في المشاكل عليه. ما العرس تبدا به الحياه. حاجه اخرى في العرس باش نحكيها لكم. اجا تنقول لكم. بس انا استنتجت زاده اللي ما نجموش ما نعرسوش. معناها هو ما هو الشر لابد منه، هو اما قضاء وقدر. معناها خاطر بلاش عرس فماش تكاثر، بلاش تكاثر ما فماش انساني نوفيو، حتى كان بالدويات ولا كيفاش ولا يجيو باقي مش كيف. فاستنتجت ساعات الانسان غبي، معناها باللوجيك بالمنطق. تبدا انت قاعد عايش وحدك في دار امك، ملكت ماكل شارب لابس، ما عجبكش العشاء امك تبدل لك تعمل لك عظم، تعمل لك ما تخليكش مريقل. معناها تخلص تخدم الفلوس اللي باش تاخذهم الكل متاعك وحدك، الكل متاعك
تقرر معناها لحظه نسيت حاجه، حتى معناها بعيد الشر معناها بعد عمر طويل الناس الكل كي تتوفى ربي باش يحاسبك وحدك معناها برحمته تيحكي معك. المهم ما تغلطش في حق الناس، ما بيناتكم راحين معاه، هو خلق كرم. انت تقول ليه كيفاه انا نعيش وحدي وعامل جو انا وشيخ وليه كيفاه أنا؟ تجيب مثلا تتعرف على واحده ما تعرفهاش دخلها لحياتك تقعد تصرف عليها حياتك الكل، ولازمك تعمل مستقبلك بشيء تعيش مليح، ولازمك تأمنها، ولازمك معناها وذوما حاجات يتكلفوا برشا فلوس، وانت كنت ماكش مطالب، انت كنت معناها شهريتك تكفيك شهرين ظهر، وباش تعمل لها برشا حاجات لازمك خاطر الراجل انت وعيشة الراجل صعيبه، خاطر هو مسؤول يعمل الدار مش المراه مسؤول. يعني وقت اللي تبدا انت تخدم ومرتك ما تخدمش حاجه عاديه، ما مرتك تخدم وانت ليه معناها تصرف عليك مرتك حاجه مش عاديه، لطف ماشي متاعنا. انت مسؤول عليها معناها هي مسؤوله منك مش العكس، باش نبداو متفقين. وهذه حاجه باهيه، انت مصدر القوه وتدخل لحياتك هي وتولي مسؤول عليها، ولازمك تعمل كل شيء باش تامن لها الحياه الجميله معناها. وكان ما توكلهاش القانون يعاقبك وربي يعاقبك. لحظة، كان القانون ما عنده حتى علاقة بك، مربوطة بأسلوبك في الحياة. كان أنت إنسان مستقيم بالقدر أنت والقانون، فجأة حليت الباب دخلت القانون قلت له اسمعني شبيك قاعد وحدك برا في الشارع، يجي تدخل عيش في حياتي ايش العرس. دخلت القانون لدارك وسكرت عليه، ولا أنت تقعد في الشقة وهو يعملك ما هم ليك. أنت تقول له صباح خير أنا أغزر لك صباح خير حبي وحدك، ما كان يحاسبك حد. فدخلت حد لحياتك باش تقعد تصرف عليه حياتك الكل، وهذا واجب وما هوش معنى شرط. إذا قررت تجيب حد ما خرجت من دربه راجل قيم بها، هكا الرجولية تقول متفقين. وحدك عملتها والله ما حتى حد ما به. ومن بعد هي تتفاهم معاك وانت من قرارة نفسك تزيد تجيب واحد آخر دخلوا لحياتك وتولي تصرف عليهم الزوز تولي تصرف عليهم لين تموت. كان ما تصرفش عليهم ربي حاسبك عليهم الزوز، وربي ما يسامحكش في حق عباده. ماكم عايشين ناسينها انتم. ربي ما يسامحش في حق عباده، يا ربي مانيش مسامح في حقي. نرجع للفيديو، حبيت نستغل نفوذي ونقول كلمة نحب نقولها مش موضوعنا. والطفل هذا اللي باش تجيبه أو الطفلة إنسان ما يقدر حد وماهوش محترم وما يهمه وصفر إحساس بالمسؤولية، وتلقى واحد فرخ يوزن 50 جرام ينجم يتحكم في أسلوب حياتك وتحط له كوميك خاطر يعجبه باش يرقد وهو تبدأ وقت بارتي. فتلقى غشير قد الفلوس ب100 يدير لك في حياتك، وكل ما يجوع يبكي وكل ما يننح لازمك تبدله. ومانيش باش نرجع للموضوع جملة، وهما حبيب الله ومتفقين وحاجة باهية، ما قلنا حتى شيء، وربي يرزقنا ويرزقكم ومتفقين. لكن انت وحدك قررت وحدك باهي. كي نجيو نحسبوها احنا نلقاوك تعمل في هذايا الكله آليا، انت لازمك تخدم باش توفر القوت والسلام العائلي والامن والامان للعائلة. هذه شروط واجبك كراجل، ما فيهاش نقاش جملة. والراجل ما يوفرش هذوما ما هوش راجل، خانتك الدنيا موضوع ثاني. اما تحاول باش توفر هذا يتكلف. وانت كنت وحدك نكلمك حد تتوفى قل له يا رب يعني جيتك حق يا رب، راهو انا كي عقلت لي عشت ما حبيتكش تحاسبني على روحي وحدي، ذكيت جبت زوز عباد اخرين باش تحاسبني عليهم، خاطر ربي حاسبك عليهم. راهو الزوز وكلتها شربتها وكلته شربته، انت مسؤول شرعا وقانونا. تمشي شبيها صعيبة، نمشي وين تمشي كام بيبي كام تمشي وين؟ منحة السكن ما عندكش، منحة الطفل ما عندكش، منحة حماية الطفولة ما عندكش. توحشت ولدك تحب تشوفه في المركز، شوف ولدك في المركز. وحدك قررت ما به. والقانون راهو بالحق معناها راهو كي طلق هو طلق المرأة ما طلقش الوليد. معناها شنو يشوفوا مرة في الجمعة، يشوفوا وقت اللي يحبوا كما يحبوه. هو مش موضوعنا. وتنجم تكمل الحياة محليها، مش هذا اللي العرس فيه حاجة باهي. اما احنا نحكيو هذا كله انت وحدك، ما شلغمك حد، شلغمت روحك وحدك. كنت قاعد وينو الحيط عليه، وينو الحيط يا ولدي عليه. اعطيوني احلى حيط فيك يا بيت يا ولدي شبيك، اعطيوني حيط. حاضر هاو حيط، وينو يا محليه وحدك في كامل مداركك العقلية. ومن بعد تولي تلوج على الراحة والسلام. معناها في هذا الكل انت باش تتفرج في البارتي في دارك هو، تحب السلام وتحب كي ترقد ما يعملوش الحس، وتحب كل شيء خالص باش هي ما تقولكش عطيني. لازمك هذايا الكله باش انت من بعد تقعد في اللوكال. ما كنت فيه اللوكال
ما كنت من الاول في اللوكالم. امي شلون الفطور؟ لا عمل لي يومي حاجه اخرى برسمك، عمل لي حتى بريكه وتلقاها وحدك. معناها انت خرجت من اللوكالم، فتقت روحك من بعضك باش ترجع للوكالم. بني ادم. وحتى اكون محايد ما هو ما يجيش، ما عندهمش سيزار هما. سيزار للجميع، سيزار للاطفال للصغار، سيزار زائد مصاريف الشحن، صديق العائله. بلستي ماسة حبيت نعملها عجبتني. دونك انسى، شوف حياتك كيفاش كانت. ترقد ساعه البنيه الملكه متاع بوها، هذا مما لا شك فيه، كيما الوليد الغوام تاع امه. انت كنت تتزعبن البو يعديلك زي بو امها بابا ما نحبش، بابا ماكله شاربه، كثرت عليك الماما، بابا يدور عليها يمشي يغسل اول معون في بلاستيك، تنجم تغسل معون، تنجم ملكه. من قرارة نفسك اخترت تتضربي في واحد اصلا ما نعرفش علاش تضربتي فيه، عادي. والعكس بالعكس، لو منا لا منا معناها شرعا مسؤول عليه، خاطر الراجل المراه بنته هذيك زادت تسمى، خاطر هو هزها من عند بوها، فلازم يتبنى الموضوع حتى هو، خاطر هو راجلها وبوها واخوها وصاحبها. نفس الشيء، مساواة في الاحساس. خلينا نبداو من الاحساس نعملوا فيه مساواة، ومن بعد نمشيو للسفال اللي هي فيه فينا، موش موضوع. فانت مسؤولة، انت الحنينة متاعه وليتي، ما فيهاش. الراجل ما عندوش نفس الحنة متاع المراه، وباش طيب له ياك او ما تقولوليش حتى هو يطيب، ولا مش هذا الموضوع، مش هذا الموضوع، ما تخرجنيش من سياق الموضوع، نعثر الموضوع. ليه والراجل يعاون ويسفى فيه الراجل، انا تو نحكي في ما تخرجوش سياق، ما تفوش الموضوع. باش طيب يحب ماكلة عايشك مرايت، ولازم الماكلة تعجب، ولازم هو مش خناق حقا. مولود فما راجل يفهم حتى في الحسحاسة متاع الملح يفهم فيها. يا مرأة ناقصة 5 حبات ملح، حطيت فيها ظاهرة 3556 المرة اللي فاتت، حطيت فيها واو خرنان. انت راو انا نعرف رجال خرنان اكثر من نساء، وش شخنا وش بيه محرق. كل اسكت ما يسالش مرة جاي وبالهداوة. توا تعلمت تلف طول انت، ما بشوية فردته من الاول، من بعد صلحته، من بعد حطيته، بعد لين وليت من بعد كل شيء بالهداوة. شبيك هكا؟ لا ما نحطه، ما يسالش. ماهيش قضية الشرق الاوسط، هي قضية الشرق الاوسط ومتلفينها. هو مشيتي ما تلفش كعبة بريك معروف خاص. والله بالحق طلعوا متلفينها. خلينا نكملوا يلا بر. وتغسل الحوايج اختي الباهيه نتاعك ومتاعو، هنقولوا هو يا خويا باش يصلح لمبوبه وقتها ما صايبون. ومن بعد تزيد تجيب واحد ما يرتاح الا ما يبدا في شونك. من تلقاء نفسك قررت تكونوا كونغورو، تستيق بيه تنشط بيه، خاطر يبكي كما عليه. احبك ما فيهاش. الام عندها درجه عند ربي، وحدك قررتي وياكل البرود ومرحي، والحليب تحط هوني باش خاطر ما يلزموش سخون هو، ويهدك وين تشل الشعرك يجي يرقد. ابوه يرقد ويديم. اسمعني، ريت المراه والراجل هذوما باش يعملهم انا لاصق بابا وانا صغير يبعدني، مازال نحب امي انا ساعه، انا بيبي نحب امي بجنبي، ببعد لحيه وببعد من عند ربك. تهبط هذيك ما فيهاش، ما هذا باش تلقاو فيها حل زاده. لا باش نور ربوت يجبد لك شعرك وهو راقد، وانت راقد يسيب لك نهار كامل ويوعوع لك ماضي 3 متاع الصباح. بوش باش يعمل له حاجته بيك انت حاجته بالحليبه. قرر هو وقتها وحدك، قلب الام ما فيهاش. فانت كنتي ملك. فانا اشوف هذه اخطاء بشريه مسموح بها، خاطر كان ما نغلطوش هكا ونعرفوهم الحاجات هذو. راهو يعطيك ربي ويعطينا ويعطيكم الخير، نعرفوهم. ويقول لك لازم تطافر، واحد 2 يمنع على معناها 100 فار باش يفلتوك، ما يمنع. ما يقول لك اخويا انا منين انا مانيش قايمني بيا، انا ديجا مانيش قايمني بيت، انا ديجا باش ندبر خدمه في 30 كي نبدا نخرجني ونفرهدني. ديجا خذيت 3 سنين من عمري انا، وبخلي باش ندخل فيه هما مصعبينها، مش احنا ما نحبوش مبتو. فغلطه مش انا نحكي باسم العباد، انا ممثل نجسد في ادوار. واحد زاد مع العرس ولازم يهني على روح. نجي نشوفوا المعرسين شو عندهم حاجات باهيه اخرى، كان عندهم حاجات باهيه. العرس انواع، المعرسين انواع. فما المعرسين الجدد كل شيء في دارهم بالقلوب، حتى التبيم تاع التواليت بالقلب.
البريك اقل بتعملها له تقليدي الشيء، ما فما حتى كرياسيون بالفينيات يدور. رانا معرسي هكا ظاهرين، وفما المعرسين اللي قداموا شويه تحسهم كي تغزرهم تحسهم بداو يقدموا، ما مش قدام ظاهره هو جديد وهي جديده ومازالوا هكا مازالوا في اللفه اما بداو يقدموا هكا بالكشاني وليو يحكيوا. اي لا ما عادش هذيك حقر، هذيك حتى 5 6 8 جمعات الاولى لا ملي يولي كي يبص قدامك ما عادش يحشم بعد ما تتقرع ملي وليت هكا هاو سيء. اما كل شيء فينا يبدا شبيك تعمل باش ناخذها نولي هكاك باهي ناقص حس هكا ما نعرفش علاش يتزاد الفوليوم. كانوا حياتهم على 5 على 10 يوليو يحكيوا بال7 على 10 ظاهرين بداو يقدموا ذوك جايين اللي جونديري. فما عرس الاقارب تحسهم ما عندهمش وقت بلاغ اي طعمك اي بنت عمك بنت خالك اي ترضى عليك يرضى عليك ارضاه بطفاه وربي ما عادش يرضى عليك دم تك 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 دم تك تك وانت قاعد هكا ايش صار لك دم تك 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 دم تك تك. عرس الأقارب فيه برشا بخل معناها لو جت لك على العروسة ولا ضيعت وقت ولا هو كيف أو في بعضنا ناخذوا من بعضنا. احنا عندنا سلالة لا يمثل هارون الرشيد، احنا لازم نحافظوا عليه. شنو احنا ناخذوا برانية، احنا نعطيو البراني يا اخي. باش تعطيوه انتم البراني يا اخي؟ شنو باش تعطيوه؟ تعطيوه في حاجات اخرى ما تستحقش انتم. باش تعطيوه واش بيه؟ فهمتوا؟ الأقارب تحس معناها ما يحبوش يزيدوا عباد اصلا زاده. معناها البارح قلت له صباح خير خالي، اليوم قلت له صباح خير نسيبي. معناها طالع بزوز ادوار في الحياه. علاش؟ معناها توفروا ما عندكمش حق فيغوراسيون. معناها ما فهمتش معناها علاش الانانيه معناها ماخذ زوز ادوار. يعني وساعات يطلع مشاركين فيه عزيزي ويطلع خالي ونسيبي وميم طون خويا صغير ما نعرفش كيفاش خاطر مماتي درا شكون عجبها وهي ب 80 يا اخي درا شنيا الخلطه لقيت معناها لقيته هو تروا رول معناها كده رضا ولينا احمد حلمي كيكا معناها توفروا قاعد مانيش فيها. معناها من اتفه الحاجات خاطر غصب تولي ما نحبهاش. تحبها كيف باش نحب انا حياتي كامله نشوفها ما حبيتهاش باش يجرب شنو نحب مثلا باش تعجبني فيها فركه صابونها مثلا واو يا حبيت يا مش هيش باش تحب فيا مثلا وانا نحاجم في الضبوطي هكا واو كالفيغيل ما جبت شيء. معناها عرس الأقارب تافه ويجيب لهم معناها وهكا ويعمل الطبقيه. لا احنا نعطيو من بعضنا احنا نعطيوش براني هما راهو على حلو باش ما يشيوش برشا حلو باش ما يجيوش كل واحد شنو يسبت يبداو كربوك تقول زبيطه الحم باش تشريها مش عبت بدو يحكيو كان على الفلوس باش تجيب باش تعمل باش احنا راهو في زبر نعدى احنا راهو في زبر اسمع تشري كريستيانو ارخص كله بشيل النوع اللي بعده. هذا اللي جون ديري هذا تعرفوا شنو هذوما خلينا نقول عليهم انا المعرسين المرسمين. ايش معناها؟ نقول لك المعرسين المرسمين هذوما دخلنا في المخاويه خاوينا ساعه كمبدا خاوينا. ايش عملنا؟ خاوينا ما عندك حتى دليل عليا وانا معك في الدار لينا نظهر راجله امبوسيبل نظهر خوك انت امبوسيبل حتى يدخل الحاكم يهزنا على الدعاره كان على شمرتي ماكش ظاهره مراه جمله ساعه ولي تلبسي في جوكينج وهو تقول عدليه يسكن معاك ما هي شعرات خشم وشعرات وذنه ساعه من المحال تكونوا كوبل انتم ساعه محال ظاهره ما عادش كوبل. في المخاويه دخلنا وفي الاهمال مش العيال لا اهمال الكوبل. معناها ملي يولي هو خديم يجيب في الفلوس خديم يجيب في ويخلص وهذيك العيشه بون بابا وهي تمسح وتسيق وتنظف اون بون مامون. هما كوبل ما عادش تشوفهم جمله الى يوم يبعثون وحتى كي يبعثون ما عادش تشوفهم جمله في حياتك. هما ككوبل وهما مع بعضهم تنسى هذوكم يوليو مرسمين تسميهم مرسمين. معناها كي يجيبوا الصغار صاي ترسمنا توا ندخلوا في الفاس متاع الماس. هذا الفاس هذايا معناها بعد تحريات بحوث وعندنا ايكيب وعندنا اداره وعندنا نعملوا ريشيرش احنا لخدمتنا بحوث عالميه اثبتت اللي الفاس الماس هذيك بعد ما يوليوا صغار 4 و5 و6 سنين وباش يدخلوا في 8 وال10 هذيك انت وزهرك قديش تعيش. معناها الجلطة قريبة السكر الدم هو ديما احنا نرشحوا الدم والسكر خاطر عليهم الطلب. الاخرى نحاولوا ندخلوا لك فيها كان مزروب بها الجلطة. معناها فما برشا امراض ابارتير من 45 46 الى ما لا نعرف العالم علم ربي ما تدخلونيش في الغايب. عندك 3 كرات جايتك
تسكيفي بيدي يدي جايتك الاخرى ما فما فاز. فقرروا العلماء ذوما نصيحه معناها، قالوا العرس المرسمين هذوما لازمهم يوصلوا لارضيه التفاهم، يعني يكون عرس سلمي، الا وهو لحمه ميته هكا مسترخي هكا، انت ما همكش فيا تيجي نتبعوا الفيلم تستسلم، خاطر معناها انت عملتوا شيء بيديك وانت يا اختي بيديك عملتيه. فنحاولوا نقولوا إلي راهو مازلت 4 ساعة عليها الدنيا، ظاهر معناها ما فماش حاجة مازلنا ما شفناهاش لطف معناها. فكلنا نحاولوا نكونوا سلميين مع بعضنا، وربي يقدرنا على فعل خير. هو واحد معناها العرس باهي، انا نشجع الناس باش تعرس، انا زادم على العرس، ربي يسهل لنا ويسهل لكم، يسهل لأمة محمد اجمعين. فانا ننصحكم بالعرس معناها، ما هو مش معقول تطلعوا اذكى منا انتم وتدخلونا احنا في عيد. معناها الخاقة مع الجماعة خلاعة، الخلطة مع الجماعة الشرط مع الدلاعة شناعة، نمشي نثبت في المثل وإن شاء الله نتقابلوا الجمعة الجاية في فيديو جديد. العرس أم حنة أم حنة أم حنة أم حنة.